السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا مجددا في تحليل مباراة أخرى بعد التي جرت الأربعاء الماضي ضد بلباو. اليوم الفريق أجرى مباراة، أو يوم أمس أجرى مباراة ضد فياريال، انتهت بالتعادل هدف مقابل هدف. مباراة كانت متواضعة. هذا فقط. سنقدم لكم محاور التي سنتحدث عنها، بعدها سنتطرق إلى المحاور بالتفصيل. كما جرت العادة سنقدم لكم الأربع محاور الأساسية التي ارتأيت أن أقوم بالحديث عنها. المحور الأول هو موضوع خروج أنريكي. هل فعلا أنريكي سيخرج من الفريق؟ هل فعلا الإدارة قادرة على اتخاذ مثل هذا القرار في هذه الظرفية الحساسة؟ وسنتحدث كذلك عن الإدارات السابقة وكيف كانت تتعامل مع المدربين الذين كانوا يحققون نفس هذه النتائج. المحور الثاني سيكون حول الإس والإن، مستوى نيمار وسواريز، كيف أن مستواهم تراجع بشكل مخيف حتى من الموسم الماضي، وكيف كانت نظرتي شخصيا لنيمار الذي لم أغير نظرتي حوله كيفما كان مستواه. المحور الثالث هو موضوع تغيير الخطة. هل فعلا الفريق إذا غير خطته من 4-3-3 إلى 3-4-3 هو قادر على أن يحقق نتائج كبيرة؟ هل فعلا تغيير الخطة هو الرهين بأن الفريق سيتحسن؟ سنتطرق إلى ذلك. المحور الرابع هي التبديلات الديناميكية لأنريكي، كيف أن بعض اللاعبين أصبحوا يتعودون على الدقيقة التي سيخرجون فيها من الفريق وسيجلسون احتياط، كيف أن استبعاد بعض اللاعبين وتعويضهم بالآخر لا يجدي نفعا، كما لاحظنا باستبعاد راكيتيتش وقدوم غوميز. الوضع لن يتغير. سنتحدث عن كل هذا في الفيديو القادم. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عدنا مرة أخرى بعد الفيديو التقديمي الذي تحدثنا فيه عن المحاور الأربع. سنتطرق إلى المحور الأول، وهو الذي سيتعلق بتغييرات أنريكي، أو ليس بتغييرات أنريكي، بتغيير الخطط التي قام به أنريكي. العديد ظن أن الفريق بعد خروج لوكادين وتحول الفريق من 4-3-3 إلى 3-4-3 ظن الجميع أن أنريكي قد قام بزيادة عددية أمامية كانت ستشكل الفارق. انريكي لم يقم بهذا الامر. انريكي بعد دخول أردا توران وخروج لوكادين قام بارجاع بوسكيتس مع ماسكيرانو وبيكي. المشكله هنا اين تكمن ان الفريق لا يتوفر على ظهير ايمن في مستوى عالي يمكنه ان يخلق زياده عدديه في الاطراف كي نرى الشكل الاعتيادي ل 3-4-3. سيرجيو روبرتو غير قادر على ذلك بتاتا. اذا قمتم باعاده المباراه ستتاكدون من ذلك. 3-4-3 تحتاج إلى أظهرة قوية، أظهرة مثل كوادرادو، مثل أساموا في اليوفي، مثل بيدرو كما يقوم مثل الجناح النيجيري، نسيت اسمه، يلعب في تشيلسي هو نيجيري، ظهير أيمن. كانت هناك إشاعات حول انتقاله للبارسا. على العموم سيرجيو روبرتو غير قادر على أن يؤدي في هذه الشاكلة. فيدال كان سينجح نجاح باهر في هذه الخطة. لماذا؟ لأنه هو جناح في الأصل، بإمكان إنريكي أن يعتمد عليه. حتى بتواجد فيدال يوم أمس كان لي يستعين به في الدقائق الأخيرة بخروج سيرجيو روبرتو ودخول فيدال قادر على الهجوم والاختراق من الأطراف، ولكن لا أعرف صراحة كيف لأنريكي أن يرى علاقته مع فيدال، كيف أنه يتقبله أو لا، ما هي الخصومات التي بينهم. على العموم فيدال سيخرج عاجلا أم آجلا، لأن بقاءه في هذه الظرفية غير صالح للمجموعة وله شخصيا. على العموم بالعودة للتشكيل، دخول أردا توران الذي كنا نظن أنه سيجاور وسط الملعب أو خط الهجومي، صراحة أردا توران سقط بين سواريز ونيمار، سقط بينهم، أي أن ميسي كان يلعب خلفهم في صناعة اللعب ودخل سواريز وأردا توران كمهاجمين أساسيين. لماذا؟ لأن أردا لاعب مانتوما، لاعب قوي، بإمكانه أن يفوز بالثنائية الهوائية، بإمكانه أن يلعب في مرات ضيقة نظرا لحركته البطيئة، بإمكانه أن يقوم بتغطية للكرة في أصعب مناطق في الملعب. ولكن لم نرى ذلك من أردا، سوى أنه أصاب أحد لاعبي فياريال بكسر في اليد. أردا هو آخر يبدو أنه يعيش آخر موسم له. تغيير الخطة كذلك لا يساعد تحولات نيمار الهجومية. لماذا؟ لأن نيمار من نوعية اللاعبين الذين يحبون الدخول للعمق. دائما نيمار يمسك الكرة ويدخل إلى العمق، يدخل كي يجد مساحات أمام مهاجمين أو في الطرف الآخر. نيمار ليس جناح. نيمار 4-3-3 تتطلب لاعب أجنحة يقوم بتوسيع الملعب،
بل حتى الجناح الأيمن الذي هو ميسي منطقيا بدأ مسيرته الكروية كجناح أيمن، ولكن ميسي لم يعد قادرا على ذلك لسببين: لتقدمه في السن، وثاني شيء للاعبين المحيطين به في الجهة اليمنى. سابقا كان هنالك تشافي وألفيس، حتى في موسم خماسية كان راكيتيش في مستوى عالي وكان ألفيس. الموسم الماضي سقط مستوى ألفيس، راكيتيش تراجع مستواه، ميسي ظل وحيدا في الجهة الأخرى. لهذا أنريكي يحول دائما إلى العمق، والعمق دائما يسبب مشاكل للفريق. تواجد ميسي في العمق يجعل هنالك اكتظاظ، بل حتى الخصوم يتجمعون حول ميسي، وتصبح ممرات ضيقة لأن وجود لاعبي الأطراف في مستوى عالي فهو في صالح الفريق. وللأسف الشديد روبرتو أو حتى جوردي ألبا السريع لا يفيدون بتاتا في هذه الظرفية، في التحول من 4-3-3 إلى 3-4-3. هذا بخصوص تغيير الخطط. الموضوع الثاني هو الذي يتعلق بالتبديلات. تبديلات أنريكي أصبحت سيئة بتاتا وغير صالحة للمجموعة، لأن بعض اللاعبين لا بصراحة لا لاعبين أمثال راكيتيتش وأندري غوميز ودينيس سواريز وأردا توران ورافينيا أصبح هنالك تناوب بينهم في التغييرات داخل الملعب. يخرج أندري غوميز يدخل راكيتيتش، يخرج راكيتيتش يدخل دينيس سواريز، يخرج دينيس سواريز يدخل أردا توران، يخرج أردا توران يدخل رافينيا، تقريبا في نفس المركز. التغييرات محصورة في خط الوسط. الثلاثي الهجوم صعب أنريكي أن يقوم بتغيير حتى لو لم يكونوا في مستوى. وهذا موضوع آخر قد أتطرق إليه وألقى العديد من السب والشتم، ولكن موضوع الثلاثي الهجومي هو موضوع آخر. مستوى لاعبي الخط أو طرف آخر من لاعبي الوسط الذي يجاور إنيستا هو فقط الذي يلقى تغييرات. بوسكيتس لا يغير، إنيستا كانته مهمة في الفريق حتى بمستواه المتراجع في المباراتين الأخيرتين، ولكن تواجد إنيستا مهم. تغييرات أنريكي أصبحت ديناميكية ومعتادة، هذا ليس في صالح المجموعة. أنريكي يؤكد أن التعاقدات التي قام بها في الصيف هي سيئة جدا، حيث أنه يقوم بتغيير فقط اللاعبين الذين استخدموا في السنتين الأخيرتين: أردا، دينيس، أندري غوميز، يتناوب بينهم مع راكيتيتش ورافينيا القديمين شيئا في الفريق. هذه التغييرات يجب أن تتفادى وأن لا يسعى إنريكي نحوها، لأنها لن تجمع ولن تلم الفريق بشكل عام. اللاعبين يعرفون كل شيء، وأي مشكل بسيط مثل هذه المشاكل بإمكانها أن تخلق رجة في الفريق وعدة أطياف. لأن كما لاحظنا مع راكيتيش يبدو أنه غير راضي في الفريق. راكيتيش بتعويضه بغوميز كل مرة، غوميز الذي لا يقدم أي شيء كبير. غوميز صراحة راهنت عليه وما زلت أراهن عليه، ولكن لحد الساعة لا يقدم الأداء الذي نتوقعه منه. لا أعرف لماذا، مستواه متواضع جدا، لا يدل على أن هذا اللاعب أتى ب 35 مليون أورو، يلعب في البرتغال، فاز باليورو. كما قال مذيع بين سبور فرنسية، قال أن مثل هذه النوعية من اللاعبين غير قادرة على إضافة شيء للبارسا. اللاعب هو الذي يلعب بشكل مبدع في الفريق، يخلق مساحات، يستطيع الوقوف على الكرة بشكل أفضل، وليس أن تأتيك الكرة وتمررها لأحد زملائك كي تسمى أنك لاعب ناقل في خط الوسط. هذه مهمة سهلة ويقوم بها أي لاعب، بل أنت لاعب وسط في برشلونة، أي مستواك يجب أن يكون أفضل من بقية اللاعبين الذين يجاورون فرق أخرى. ولكن للأسف الشديد مستواه لحد الساعة أقول متواضع. سنعود في الفيديو القادم للموضوعين مرة أخرى للحديث عن الموضوعين الأخيرين اللذين يتعلقان بمستوى كل سواريز ونيمار، وكذلك خروج أنريكي من عدمه. الموضوع الأول هو الذي سنتحدث عنه حول سواريز ونيمار. سواريز ونيمار لاعبان يخضعان بدرجة أولى إلى ميسي من حيث المستوى. تألقهما في العديد من المناسبات كان بحضور ميسي القوي داخل المجموعة، لا بصناعته للعب، وكذلك لا بتسجيل الأهداف مناصفة مع بقية اللاعبين. في الآونة الأخيرة ميسي حافظ على نفس مستواه، ولكن سواريز ونيمار تراجع مستواهما بشكل كبير جدا.
أولا وقبل كل شيء يجب أن نضع الموضوع في سياقه بتعامل الإدارة مع الثلاثي الهجومي. أنا صراحة سأتكلم بكل صراحة، لا أحبذ المعاملة الخاصة التي يلقاها هذا الثلاثي خصوصا من نيمار وسواريز. كما شاهدنا في العطلة الأخيرة التي تعلقت برأس السنة، عودة الثلاثي الهجومي كانت هي العودة الأخيرة رفقة بيكي، عادوا متأخرين جدا وذلك بترخيص من الإدارة. مثل هذه الأمور صراحة لا أحبذها بتاتا. أريد منظومة متكاملة، دخول لاعبين يكون في نفس التوقيت، لا هذا يدخل في هذا اليوم ولا آخر في يوم آخر. نظرا نيمار من اللاعبين الذين لا يستفيدون من العطل بشكل جيد. كلنا نعرف أن نيمار عندما ذهب للبرازيل في عطلة رأس السنة خاض 4 مباريات ودية أو مباريات خيرية. مثل هذه الأمور لا يجب أن نتحدث عنها صراحة مع لاعب محترف يتقاضى أجر عالي جدا في الفريق ومستواه سيء. شئنا أم أبينا نيمار مستواه سيء في الموسمين الأخيرين وكذلك الموسم الأول. نيمار منذ قدومه لم يشكل علامة كبيرة داخل الفريق. دائما نيمار تألقه كان مرهون بميسي. ميسي قام بالعديد من التنازلات كي نرى سواريز ونيمار في مستوى كبير. ميسي لم يعد ذلك اللاعب المهووس بتسجيل الأهداف، لذلك فهو سمح لسواريز وسمح لنيمار أن يدخلوا ضمن المجموعة وخلق معهم علاقة جيدة، وذلك كان في صالحهم. ولكن للأسف الوقت الذي نريد من كلا اللاعبين أن يقدموا لنا مستوى سيء في الفترات السيئة للفريق. في الفترات السيئة للفريق نيمار وسواريز لا يقدمون الشيء المطلوب. عندما يكون الفريق في حالة جيدة فالكل يسجل، نيمار يسجل، سواريز يسجل 3 أهداف 4، ولكن في الظرفية السيئة فقط ميسي هو الذي يجد الحلول. يوم أمس قرأت أحد الإخوة في أحد المجموعات، وهي مجموعة قدماء صحيفة برشلونة التي لي الشرف أن أتواجد فيها، تحدث حول أن الفريق يوم أمس صنع العديد من الفرص ووصل إلى مرمى الخصم 20 مرة، ولكن كيف وصل؟ ال4 الفرص الخطيرة التي شكل فيها الفريق خطورة على فياريال كانت عن طريق ميسي. الهدف سجل عن طريق ميسي. ضربة الجزاء الأولى التي تسبب أو ضربتي الجزاء تسبب فيها ميسي، والعارضة تسبب فيها ميسي. خطورة الفريق ووصوله إلى مرمى الخصم تمر عن طريق ميسي، وهذا ليس جيدا. هذا ليس جيدا بتاتا. الاعتماد الكلي على الثلاثي الهجومي، والآن أصبحنا نعتمد على ميسي. نيمار أمام المرمى هو أحد أسوأ اللاعبين في برشلونة. بيدرو أفضل من نيمار أمام المرمى، أقول أمام المرمى عندما يكون أمام الحارس. بيدرو أفضل منه. بيدرو قادر على أن يسدد كرة بقوة، أن يركنها في الوقت المناسب وفي المكان المناسب. نيمار لا يستطيع، أو ليس لا يستطيع، نيمار ليس هداف، وهذا سيء للفريق، لأنك أنت تلعب في فريق مثل برشلونة، وفي بعض الأحيان تحتاج إلى أهداف تساعدك في الأوقات الصعبة، ونيمار لم يسجل منذ 3 أشهر. وصراحة أنا أطالب دائما، كنت أقول أنني أطالب نيمار بالشيء الكثير. نيمار مطالب بأداء كبير جدا في الفريق، أن يوازي، ليس أن يصل لمستوى ميسي، ولكن أن يصل إلى مستويات تخول له أن يحمل المشعل بعد خروج ميسي من الفريق، وهذا الذي لا نتمناه بطبيعة الحال. سواريز من اللاعبين الذين يحبذون الإمدادات من اللاعبين الآخرين. سواريز في الآونة الأخيرة فقد هذا الشيء، إذا مستواه التهديفي سينزل، وهذا الذي شاهدناه. سواريز أصبح سيئا في تعامله مع الكرة قرب مناطق الخصم في الثنائيات. عندما تصل له الكرة إلى مربع العمليات الخصم فهو تحس أنه متسرع جدا، لا في المراوغات لا في التمريرات. يوم أمس ضيع 3 كرات خطيرة في 10 دقائق. ميسي يصل إليه، ولكن سواريز يتعامل معها بكل سذاجة، أقول بكل سذاجة. ولكن سواريز هو أفضل 9 في العالم، ولكن في نفس الوقت مستواه هذا الموسم أقول متوسط جدا. سواريز مطالب هو الآخر بأداء كبير لا يعقل. كل مرة سنحتاج إلى ميسي كي يسجل هدف لنحفظ ماء الوجه. أمام بيلباو هدف ميسي هو الذي قد يؤهلنا. نقطة اليوم قد تكون مهمة في آخر الموسم، والقادم أصعب. القادم هو النصف الثاني من الموسم، سنواجه فرق قوية جدا خصوصا في دوري الأبطال، حتى في الكأس أو قرعة، ونظرا لحظنا الكبير سنقع مع فرق كبيرة. مستوى الفريق يجب أن يتحسن، إذا لم يتحسن
سيأتي ذلك اليوم الذي سنسقط فيه وسنرى الموسم قد انتهى. لحد الساعة سقطاتنا قابلة للتعويض، ولو أن الليغا أصبحت صعبة، ولكن السقطات القادمة قد تكون ضربة قاسية على اللاعبين وعلى الإدارة التي ستتحمل تبعات خروج فريق بدون ألقاب. سنعود إلى المحور الرابع بعد قليل. موضوع خروج إنريكي. الكل أو العديد من الكتالان خصوصا العرب منا يريد خروج إنريكي. العديد من الشتائم والسب والقذف يتلقى إنريكي في هذا الوقت، وحتى في الموسم الماضي كان يتلقى العديد من الانتقادات. هذا الموسم أصبحت كثيرة جدا ووصلت إلى مستويات كبرى. إنريكي هل سيخرج أم لا؟ أنا أقول لا طبعا. كيف؟ الإدارة وكيفية وطريقة تفكيرها، خصوصا برشلونة كمؤسسة كيف تفكر في موضوع المدرب. مثل هذه القرارات لا تتخذ بشكل عبثي. قرارات هي صعبة جدا. بخروج أنريكي قد يتفاقم الأمر كثيرا، وقد لا نجد الحل في مدرب آخر، وسندخل في دوامة تغيير المدربين من مدرب إلى آخر. أنا لا أتفق مع أنريكي بتاتا. أنريكي أنا لا صراحة ليس من نوعية الأشخاص الذين قد يسبون أنريكي أو يقذفونه، ولكن قناعتي نحو أنريكي لن تتغير منذ فترة طويلة جدا. طريقة تفكيره، تعامله مع اللاعبين، أنا لا أتفق معها بتاتا. الإدارات السابقة في الأوقات الحساسة التي كنا نفقد فيها نقاط كثيرة وحتى إقصاء من تشامبيونز ليغ والعديد من الأمور، الفريق لا يغير. أولا يتفق على شيء واحد، البارسا لا يغير مدربه في نصف الموسم مهما كانت النتائج. مع تاتا مارتينو خسارة الفريق أمام أتلتيكو أقصي من تشامبيونز ليغ والليغا كنا نحن في المركز الثالث، ومع ذلك تاتا مارتينو وصل حتى نهاية الموسم. بعد نهاية الموسم يتم تقييم الوضع واتخاذ القرار. انريكي لحد الساعة الأرقام تقف معه، 8 ألقاب من أصل 10 ألقاب. الحصيلة الفنية هي التي تجعل الإدارة قد تتخذ قرار إقالة المدرب، لأن الحصيلة الفنية للفريق سيئة جدا في شقين. الشق الأول هو مستوى اللاعبين، كيف أصبح يؤدي بشكل كمجموعة، أداء أصبح متواضع، المجموعة لم تعد كما كانت، أقل أشياء أصبحت تضر بالفريق. نفس الأهداف تسجل، هدف فياريال اليوم أمس هو هدف إياغو أسباس مع سيلتا فيغو، وهدف العديد من المباريات سجل بنفس الطريقة، هجوم مرتد ماسكيرانو وبيكي، لا أحد يستطيع فيهم إيقاف اللاعب الآخر أو المهاجم يسجل هدف. بل حتى تير ستيغن مستواه عليه كثير من علامات الاستفهام. الكرات التي نود منه أن يقوم بصدها لا يقوم بها، بل الكرات السهلة يتصدى لها. تير ستيغن موضوع آخر. كما قلنا لويس إنريكي خروجه لن يكون هو الحل. أنا أقول ذلك صراحة، خروجه لن يكون هو الحل إلا بقرار من اللاعبين. أنا يوم أمس بعد نهاية المباراة لاحظت ميسي كان غاضبا جدا بعد نهاية المباراة. طريقة تحدثه مع اللاعبين الخصم أو مع لاعبي بارسا كان غاضبا من الكل، لأن مثل هذه المباريات خصوصا إذا كان لاعب مستوى أعلى من البقية فهذا يكون عبء كبير جدا على اللاعب نفسه. ميسي كل مرة يتحمل تبعات الفريق وأدائه الفني، هذا أمر سيء جدا. على العموم أنريكي وكما تعود دائما خروجه في هذه الظرفية صعب، وحتى بتعويضه ليس هنالك مدرب سيعوضه. كل المدربين يقومون بعملهم الآن رفقة الفرق التي يدربونها. أنريكي يقوم بعمله على طريقته الخاصة. النتائج لحد الساعة ليست جيدة، ولكن في نفس الوقت الفريق لم يفقد أي شيء. أنا لست متفائلا بهذا الموسم صراحة. البعض يقول يجب أن نركز على دوري الأبطال. دوري الأبطال هو آخر شيء يمكنك أن تراهن عليه. أنت تدخل دوري الأبطال وتنتظر الحظ وتنتظر القرعة وتنتظر العديد من الخصوم كيف ستلعب، الإصابات وإصابة فريقك. لهذا لا تتوقع شيء من دوري الأبطال. دوري الأبطال بإمكاننا أن نقصى أمام باريس سان جيرمان، كما بإمكاننا أن نفوز باللقب. الكأس بتواجد الريال وأتلتيكو يبدو هو الآخر صعب جدا. الليغا بعيدة، لهذا فقط سننتظر ما ستؤول إليه الأمور. ما علينا إلا الانتظار ومواصلة التحليل في صفحة تكشيف برشلونة. وصلنا للنهاية. أتمنى أن تقوم بنشر الفيديو والاشتراك مع أصدقائكم الكتالانيين الذين يحبون التكتيك. إذا كانت لكم أي اقتراحات أي شيء
اتمنى الا تبخلوا علينا بها. سبسكرايب للقناه، الكل يعرفها، حمزه عندنا اسم القناه، وكذلك الجيم للتحليل. ونلتقي مرة أخرى في مباراة بيلباو في الإيف. إلى اللقاء. Elle a le regard qui tue, qui tord, cheveux longs.